هو ايه اللي بيحصل في العالم بالظبط؟ ايه رد الفعل الاثيوبي بعد ما مصر ارسلت طائرتين عسكريتين للصومال؟ شهر اغسطس اللي فات مصر قامت بتوقيع اتفاقيه عسكريه ما بينها وما بين الصومال، وعلى اثرها مصر قامت بارسال طائرتين عسكريتين فيهم معدات عسكريه ثقيله وذخائر، ويقدر عدد الجنود اللي هيتم ارسالهم في العمليه العسكريه دي حوالي 10,000 جندي مصري، منهم 1000 ضابط من القوات الخاصه. طب الكلام ده كله بيحصل ليه؟ المفروض ان قبل 1993 اريتريا كانت جزء من اثيوبيا، كانت اريتريا هي المنفذ البحري لاثيوبيا اللي تقدر من خلاله انها تعمل تبادلات تجاريه ويكون ليها منفذ بحري على البحر الاحمر. لكن 1993 انفصلت اريتريا عن اثيوبيا، وبذلك اصبحت اثيوبيا تعتبر دوله حبيسه بدون اي منافذ بحريه، وبقت بتنفذ معظم المعاملات التجاريه بتاعتها عن طريق جيبوتي. طب اثيوبيا بقى تهدى والموضوع يقف عند كده؟ اكيد لا. في جزء من الصومال اسمه صومالي لاند او ارض الصومال، الجزء ده طلب الانشقاق عن الصومال وان هم يعملوا دوله لوحدهم، وسمى نفسهم ارض الصومال وعملوا عاصمه اسمها هارجيسيا. مفيش ولا دوله في العالم اعترفت بيهم، يمكن تايوان بس هي اللي اعترفت بيهم، وتايوان اصلا مش معترف بيها غير 12 دوله بس في العالم. وطبعا لان اثيوبيا بتصطاد في المايه العكره، راحت لارض الصومال وقالت لها بمنتهى الدهاء انا هعترف بيكي، ما حددتش المده ولا الوقت اللي هتعترف بيها، قالت لها انا هعترف بيكي وخلاص كده. وكمان برضو وعدوا ارض الصومال كده وعد وهمي، قالوا لهم هنديكوا حصه من الخطوط الجويه الاثيوبيه، الوعد ده برضو غير محدد القيمه، بس مقابل ايه؟ مقابل انها تاخد مسافه 20 كيلو متر على طول الشريط الساحلي اللي بيطل على خليج عدن، واللي قريب جدا من باب المندب اللي بيطل على البحر الاحمر. الغرض المعلن ليه انها تستخدم الميناء ده او تستخدم المنفذ ده في المعاملات التجاريه بتاعتها، انها عايزه تعمل في الحقيقه قاعدة عسكرية هناك على طول الشريط الساحلي اللي هتاخده من أرض الصومال. كمان إثيوبيا اشترت حصة من ميناء بربرة اللي موجود في أرض الصومال، اللي هو برضه بيطل على خليج عدن. اللي حصل بقى إن الصومال نفسها اعتبرت إن اللي عملته إثيوبيا مع أرض الصومال ده يعتبر اعتداء على السيادة الصومالية، علشان كده لجأت لمصر بإنها تعمل معاها اتفاقية عسكرية، وخصوصا إن في مشاكل ما بين مصر وإثيوبيا وموضوع سد النهضة. قبل ما اقول لكم رد الفعل الاثيوبي بعد التحرك العسكري لمصر وان هي فعلا بتصطاد في المياه العكره، ان جيبوتي نفسها اعلنت انها ممكن تدي اثيوبيا ميناء كامل باداره اثيوبيه 100%، اللي هو ميناء تاجورا تستخدمه اثيوبيا بس في الاغراض التجاريه. وهي فعلا اثيوبيا عايزه تاخد المساحه اللي هي عايزه تاخدها في ارض الصومال دي للاغراض التجاريه، كانت قبلت بالعرض بتاع جيبوتي، لان الغرض من الموضوع ده كله هو انها تقيم قاعده عسكريه بالقرب من باب المندب على خليج عدن، ويكون لها منفذ للبحر الاحمر. اول حاجه اثيوبيا ابتدت تعملها بعد ما الجيش المصري راح هناك في الصومال، ابتدوا ان هم يستعرضوا انظمه الدفاع الجوي اللي هم واخدينها من الكيان اللي اسمها سبايدر، وفي كمان عندهم انظمه دفاع جوي جايبينها من روسيا اسمها بانثر. عملوا ايه تاني؟ اثيوبيا عينت سفير في ارض الصومال. عملوا ايه تالت عشان تعرفوا بس ان هم في منتهى الغباء؟ اغلقوا البوابات اللي بتدخل الميه على مصر والسودان، عمالين يطلعوا تصريحات عنتريه بقرب احتمال الملء الخامس بنهايه 2024. مصر تتحرك من الناحيتين، تتحرك من الناحيه الدبلوماسيه وتتحرك من الناحيه العسكريه، لان الوضع دلوقتي كده ما يتسكتش عليه. ومصر بالفعل وجهت خطاب لمجلس الامن بتوضح فيه ان التصريحات الاثيوبيه دي مرفوضه، وان مصر هتدافع عن امنها، ان المساله بتاعت سد النهضه دي مساله حياه او موت بالنسبه للمصريين. طب هو ليه اثيوبيا بتتعامل بالغباء ده؟ ايه اللي مقوي قلبها كده؟ مين وراها مثلا؟ اظن واضح دلوقتي. وبناء عليه مصر والصومال هيعملوا مناورات عسكريه على الحدود مع اثيوبيا، المناورات دي هيعملوها في البر وفي البحر وفي الجو. كمان بعد وصول القوات المصريه هناك في الصومال، الجيش الصومالي بيستعيد السيطره على احدى القرى الموجوده على الحدود ما بينها وبين اثيوبيا، موجود فيها ميليشيات اسمها ميليشيات الخوارج، دي جماعه متمرده هناك، فاول لما لقوا القوات الصوماليه رايحه هناك هربوا سابوا المدينه. وللعلم اثيوبيا اصلا فيها حرب اهليه وفيها مشاكل كتيره جدا، وكانت على وشك الافلاس. كونها انها تستمر وتتمادى في كل اللي بتعمله ده سواء مع دول الجوار او سواء مع مصر، معنى كده في ايدي خفيه بتحركها، وفي جهات تانية سواء الكيان او غيره مستفيدين من المشاكل اللي بتعملها اثيوبيا مع مصر. كمان في انشقاق في الجيش الاثيوبي نفسه، وفي 100 جندي من ميليشيات امهره اللي التابعه للجيش الاثيوبي هربوا باسلحتهم للسودان. بمناسبه السودان للاسف بتواجه خطر المجاعه، الدوله اللي فيها احسن واخصب المراعي على مستوى العالم، اللي فيها اكبر كميه من الثروه الحيوانيه، ودوله غنيه بالذهب، دي تكون مهدده بالمجاعه، المجاعه اللي هي مات فيها لحد دلوقتي حوالي 150 الف شخص. كمان دلوقتي بيتم حرق الاراضي الزراعيه اللي هي من اخصب الاراضي الزراعيه في العالم، بيتم حرقها في السودان. حرق الاراضي الزراعيه اللي هي تعتبر من اخصب الاراضي الزراعيه في العالم دي تعتبر خطه ممنهجه وخطه خبيثه ومؤامره على السودان، وللاسف بتخدم النظام العالمي الجديد. حديث الساعه بافل دروف هو شاب روسي عنده 39 سنه، وهو مؤسس موقع تليجرام. هو روسي الجنسيه، وكان مؤسس موقع اسمه فيكي او في كونتاكتي، كان الموقع ده شغال في روسيا. الفكره ان ساعتها من 2011 ل 2013
الحكومه الروسيه كانت عايزه من بابل دروف ان هو يفرج لها عن بعض المعلومات الخاصه ببعض المستخدمين اللي هم معارضين مثلا للحكومه او كده ومطلوبين امنيا. الفكره ان بافل دروف رفض التعاون مع الحكومه الروسيه ساعتها، وقعوا عليه خناق جدا لدرجه ان هم اشتروا اغلب الحصه في كونتاكتي، وهو اضطر ان هو يبيع لهم باقي الحصه بتاعته وساب لهم روسيا كلها. كان هو ساعتها في 2013 قبل ما يسيب تطبيق في كي كان عمل تطبيق تليجرام، بس ساعتها ما كانش عليه مستخدمين كتير، بس هو اشتغل عليه. بعد ما ساب روسيا وهو بقى معاه تطبيق تليجرام راح دول كتير، راح سنغافوره، راح الولايات المتحده الامريكيه، راح فرنسا، راح الامارات، وهو كمان معاه الجنسيه الاماراتيه، يعني معاه الجنسيه الروسيه عشان هو روسي الاصل، والجنسيه الفرنسيه، ومعاه الجنسيه الاماراتيه، ومعاه كمان جنسيه رابعه هو كان مشتريها. راح الامارات وخلى مقر تليجرام تكون في الامارات. بس مؤخرا هو كان في فرنسا، المكان بقى اللي تم القبض عليه هناك. تم التحقيق معاه لمده 4 ايام وتم الافراج عنه افراج مشروط مقابل كفاله 5 مليون يورو، مع العلم ان ثروته بتقدر حوالي 9 مليار دولار. الفكره دلوقتي ان الحكومه الروسيه اللي هي طهقته في عيشته وخلته يمشي ويسيب روسيا هي دلوقتي اللي بتطالب فرنسا انها تفرج عنه وانها تستجلبه تاني لروسيا. دلوقتي الحكومه الروسيه والحكومه الاوكرانيه والقاده العسكريين الروس او الاوكران بينشروا كل تقاريرهم العسكريه على تليجرام، التطبيق اللي هم كانوا ناقمين عليه ساعتها دلوقتي هم اكتر ناس بتستخدمه. ولو تفتكروا زعيم حركه فاجنر يفجيني بريجوجيني لما كان موجود ساعتها كان بيطلع كل التقارير بتاعته، وليه قناه مخصوصه على التليجرام كان بيذيع فيها كل التقارير وكل الاخبار بتاعت فاجنر ساعتها. دلوقتي عشان هم مستفيدين منه روسيا واوكرانيا، فروسيا طلبت فرنسا انها تعيده ليها بصفته مواطن روسي. فشفتوا سبحان مغير الاحوال. بالنسبه للشان الليبي، بعد الخلاف اللي حصل ما بين حكومه شرق ليبيا بقياده حفتر وحكومه غرب ليبيا بقياده عبد الحميد الدبيبه، قرر ان هو يقيل محافظ البنك المركزي. بناء عليه شرق ليبيا قررت انها توقف انتاج حقول النفط لان هم مش راضيين عن قرار حكومه غرب ليبيا باقاله محافظ البنك المركزي. المحافظ خد نفسه وهرب، وقال في حوار تليفوني ليه مع صحيفه فاينانشال تايمز ان الميليشيات بتهدد امن العاملين في البنك المركزي، فعشان كده هو اضطر ان هو يهرب. تم تعيين محافظ مؤقت للبنك المركزي، لكن المحافظ الجديد ده للاسف معهوش سلطات كامله لان كل الاكواد وكل تشفيرات وباسوردز وحتى الموقع الالكتروني كله تحت سيطره المحافظ اللي هرب. فده يعتبر وضع غايه في السوق هناك. في ظل الظروف المتوتره اللي حوالينا، مصر بتعتزم استيراد كميه كبيره جدا من القمح، اكبر من الكميه المعتاده، وكمان عشان تكفيها لمده اطول. احنا المعتاد ان مصر تاخد الكميه تخزنها لمده 3 شهور تقريبا، دلوقتي مصر عايزه تخزن كميه ل6 شهور او اكتر. ده في ظل توجيهات من الرئيس المصري في ظل الاوضاع الراهنه والظروف المتغيره حوالينا، مع العلم ان الصين دلوقتي بتزود من الاحتياطي والمخزون من السلع الاستراتيجيه عندها في اقبيه تحت الارض. ومن الاخبار المفرحه ليا انا شخصيا ان هواوي ابتدت تستعيد عافيتها. انفيديا عملاق تكنولوجيا اشباه الموصلات اللي بتبلغ قيمتها السوقيه حوالي 3 تريليون دولار، السهم بتاعها نزل فجاه حوالي 6%، رغم انها محققه ارباح في الربع الثاني من 2024 تقدر ب 30 مليار دولار، وهي اكتر من المتوقع كان 28 مليار دولار، ده بزياده 122% عن المده المماثله في العام السابق. هل سقوط الاسهم الخاصه بانفيديا لها علاقه مباشره او غير مباشره بالنهضه اللي حصلت مؤخرا في هواوي انها ابتدت تستعيد عافيتها وابتدت ترجع تاني للسوق الصيني اللي انفيديا بتشارك فيه بشكل كبير؟ مع العلم ان هواوي مش مكتفيه فقط بصناعه الموبايلات، لا دي بقت بتسيطر اكتر على سلاسل التوريد وبقت تدخل في المكونات اللي بتخش في صناعه الموبايلات وخصوصا اشباه الموصلات. بعد التقفيل اللي امريكا عملته عليها وحرمتها من تستورد اشباه الموصلات من الشركات الاجنبيه هي خاضعه وتابعه لامريكا، فلقت بدائل تانية تقدر انها تصنع من خلالها اشباه موصلات خاصه بيها وبتقنيه عاليه جدا، وده اللي ادى انها تعود بقوه للسوق الصيني وكمان تنافس ابل وتقلل مبيعات ابل وترتفع مبيعات هواوي. بس السؤال بقى اللي بيهمني شخصيا واللي انا عايزاكم تجاوبوني عليه، تفتكروا هل خدمات جوجل ممكن ترجع تاني لهواوي؟ وهل اللي معاه موبايل هواوي بس ما فيهوش خدمات جوجل لكن فيه هواوي موبايل سيرفيس، هل ده بيغنيه عن جوجل فعلا؟ عايزاكم تجاوبوني ضروري على السؤال ده.